بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في حلقة اليوم سوف أشرح كيف نستخدم ال API في الحصول على درجات الحرارة والطقس وبيانات المناخ خلال فترة محددة للمناطق الجغرافية. سوف نستخدم موقع يقدم هذه الخدمة مجاني. الموقع اسمه openweathermap.org. بنفتح مستعرض الانترنت وبنكتب هنا في شريط URL openweathermap.com او openweathermap.org وبنضغط مفتاح الادخال. بنجد امامنا النافذة الافتتاحية او الصفحة الافتتاحية لهذا الموقع. بنضغط sign in. بتسجل في هذا الموقع، تضغط create an account وبيطلب منك في الخانة الأولى تضع له إيميل، انتر إيميل. في الخانة الثانية بتدخل الباسورد، كلمة المرور، وفي الخانة دي ريبيت باسورد، بتكرر الباسورد مرة تانية، بتكتب الباسورد مرتين لكي يتم التأكد منهم. وبعد كده تضغط هنا I am 16 years old and over، يعني أنا سني أكبر من 16 عام. I agree with privacy policy، وهنا بتجد اوبشن اختياري في الحصول على النيوز الخاصة والتحديثات الخاصة بالاي بي اي. وهنا لازم بتضغط على I am not a robot، انا لست انسان آلي، وتضغط على create account. بيبعت لك رسالة confirmation تأكيد على الايميل. بتفتح ايميلك، بتأتي بالconfirmation مرة اخرى، وبيعيد دخولك الى الموقع مرة اخرى. اما بالنسبة لي انا سبق وسجلت في هذا الموقع، فاضغط sign in، فبيظهر لي الايميل اللي انا سجلته قبل كده لان انا حافظه على المستعرض. ان لم اكن احفظه على المستعرض فانا بكتبه يدوي، الباسورد، واضغط submit. بيدخل لي في الصفحة الافتتاحية الخاصة بالموقع. اريد ان احصل على الاي بي اي كيز، فاضغط هنا الاي بي اي كيز هنا، او اضغط هنا جنب الاسم الحساب الخاص بيا واضغط هنا my API keys. بيعطي لي هنا ال API key، وده مهم جدا، افتراضي، وممكن اكتب API هنا من عندي. ممكن اكتب مثلا انا عايز مثلا my API key واضغط generate. بيقوم بعمل generate يعني توليد API key جديد هنا بجانب الديفولت. ممكن استخدم الديفولت كي، وممكن استخدم ماي اي بي اي اللي انا عملت له جنريتنج حالا. بعد كده اضغط على هاو تو ستارت، كيف ابدا. هنا كيف ابدا بيعطي لي كيف استخدم الاي بي اي كول. فانسخ الاي بي اي كول ده، كليك يمين كوبي، واذهب الى البايثون شارم اديتور، وبكتب في السطر الاول import، استورد، وبنستورد هنا requests، مكتبة requests. في السطر الثاني بفتح متغير اسمه URL، واستخدم مثلا single quotation او double quotation، ولاسك بيست لي URL API call اللي انا استخدمتها هنا او التي حصلت عليها من الموقع. بعد كده بفتح هنا متغير اسمه response يساوي requests، واحصل منه على get method get، واكتب بداخل URL. في السطر الرابع بستخدم عبارة print، اطبع لي response dot text concept text. لكن قبل ما انفذ الاحظ هنا عندي الاي بي اي كي لازم اضع هنا، لازم احذف دي اللي بعد علامة يساوي. هتلاقي هنا application ID يساوي، تترك application ID يساوي كما هي، لكن بتحذف الكيرلي بريسز والاي بي اي كي، وبتضع الكي اللي حضرتك بتحصل عليه من الموقع. بنرجع تاني للموقع واحصل على الاي بي اي كي، تضغط هنا اي بي اي كي هيدخلك في الاي بي اي كي، او تضغط هنا وتستخدم my API keys. انسخ الكي اللي انا اخدته من الموقع الاول او الثاني، ونذهب للبايثون شارم اديتور، وبنحذف الجزء ده الكيرلي بريسز دي بالاي بي اي كي، نحذفها ونضع هنا
كنترول مع الفي او لصق نلزق الايه الكي اللي انا حصلت عليه. نضغط رن. اعطى لي هنا بيانات الموقع كما نرى بتنسيق ديكشنري بايثون ديكشنري، او هنا حصلت عليه في نافذة الاوتبوت كما نرى. لكن كما نرى دي مناطق جغرافية كتير وتمبريتشر وبيانات كتيرة جدا موجودة عندي. لكن لنفرض ان انا عايز احصل على URL خاصة بمنطقة محددة او فيها خيارات اخرى. بنرجع تاني للموقع، نضغط هنا How to start. بيدي هنا ليا في الجانب هنا عناوين جانبية كيف استخدم الموقع، فاجد هنا API Care Recommendations يعني توصيات خاصة باستخدام ال API. وبنجد هنا Geo Coding API. اضغط على Geo Coding API. في هنا Direct Geo Coding يعني ممكن استخدم بيانات جغرافية مباشرة باستخدام الزيب او البوست كود الخاص بالمدينة. وفي هنا Reverse Geo Coding converts the geographical coordinates into the names of nearby locations. فاستخدم من هنا، اجد هنا الاي بي اي كول اللي بيعتاني بيديني هنا لها خيارات اكتر، فممكن اذكر السيتي نيم والستيت كود والكانتري كود والليميت كما ارى. وممكن هنا بيديني اكزامبل مثال على الاي بي اي كول، فانسخ هذا المثال واجد ان في هذا المثال وضع لي مدينة محددة، يعني لن احصل على جميع المدن لكن ممكن احدد هنا منطقة محددة. اعمل كليك كوبي وارجع تاني للبايثون تشارم اديتور وانسخ ده حتى علامة يساوي هنا، وكنترول مع الفي الصق واحذف الاي بي اي كي هنا ووضع علامة يساوي. هنا يديني بيانات الخاصة بمدينة لندن. اضغط على رن. يديني هنا البيانات الجغرافية وبيانات الطقس والمناخ لمدينة لندن. لو عايز مدينة اخرى تكتب مثلا المدينة الخاصة بك هنا، فاكتب مثلا كايرو. كليك ران. بيدي هنا بيانات الجغرافية والطقس والمناخ والتمبريتشر الخاصة بمدينة القاهرة. وطبعا هنا بيديني خلال فترة هنا محددة. ومازال هناك في الموقع لو قمت بتفحص الموقع ستجد انواع اخرى من ال API Calling اللي تديك مزيد من الاختيارات اكثر من ذلك. طبعا بستخدم بيانات الطقس والمناخ في تطبيقات كتيرة، وطبعا انا بشرح هنا جزئية معينة من الكود لكي استخدمها في تطبيقات اخرى اكبر في اكواد اكبر من ذلك للحصول على بيانات الطقس والمناخ الخاصة بالمنطقة الجغرافية التي سوف استخدم التطبيق اللي انا بعمله او مشروعي، سواء كان تطبيق محمول او تطبيق خاص بموقع معين. ده كان فكرة ازاي استخدم ال API Calling في الحصول على درجات الحرارة بشكل مجاني. على فكرة موقع جوجل ماب بيقدم هذه الخدمة، لكن للأسف بيقدمها غير مجانية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.